ساعة شحال هادي من درنا فيديو في يوتيوب. ديرونج الكاميرا تديرونج يا صاحبي. ملي تيكون مورا الكاميرا تنكون صافا، ملي تيكون قدام الكاميرا. السلام عليكم شباب، كيف الحال؟ بخير. اليوم ان شاء الله رجعنا في هاد لاشين يوتيوب هادي باش نحيوها شويه. عندنا اليوم انبوكسين ديال ماك بوك برو 2019. ماك بوك برو 2019 تيجي ب اي 9 والاي 7. كاينه فيرسون ديال الاي 7. هذه فيرسون اي 9 16 جيجا في لا و 512 في الديسك دور اس اس دي، وفيه الا ام دي 560 اكس فيها 4 جيجا. دونك هذه اخر فيرسون خرجت من ابل بالنسبه للماك بوك برو. غادي نحلوها اليوم ان شاء الله تعالى ونشوفوا شنو فيها، شنو تيجي معاها وكل شيء ان شاء الله يعرف. تنظن هذا اول فيديو مغربي. مازال ما شفت شي واحد هضر على شي ماك بوك برو 2019 بكور اي 9. غادي نحلوه دابا. اوبلا نحلوه بالسالوت ديال الموتور باسكو ما عنديش موس في هاد البلاصه هادي. بسم الله بسم الله بسم الله. شعور اخي مشكال اخي يوسف. اوبلا ما عرفتش واش شحال لينا هادي ولا شحال. ماشي نحلوها، هي بقينا محلوله من هاد البلاصه هادي فيها واحد التقبه. اوبلا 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 اول انبوكسين في هاد لاشين يوتيوب. ان شاء الله تعالى يكون داكشي هاي كواليتي، فهمتيني. فلوغات و داكشي اللي هو فهمتيني كوتيديان تيدار وخرجت هنا وجيت هنا وداكشي ما عنديش معاه. ملي تيكون الكونتوني هادف وشي حاجه تتفيد وشي حاجه مهمه تنبارطاجيوها، وملي تيكون شي جو زوين عاجبنا حتى هو تنبارطاجيوه. حيدو عليه. اوبلا بسم الله يوسف. فوالا ما عرفتش شي تحل. سو انا فرحان حيت غنبدا نخدم بهذا البيسي هذا جديد ان شاء الله. انا كنت من الناس اللي ما عندهمش مع ابل، ماشي ما عندهمش مع كاع البرودكتس ديال ابل، ايفون كدا ما كانش يعجبني داكشي. ما درت واحد لو تيست واحد النهار انا واحد الولد وغلبني في داك لو تيست، صافي قررت ناخذ الماك بوك برو للعمل. هذا بعدا سيلفر ولا جراي. هنا هذا صافي مقعدنا ما نديرو به، هذه اللعبه. وهنا كما تشوفوا معايا هكذا واقع يبان احسن. كما تشوفوا معايا اوبلا هانتا شعار ديال الماك ديال ابل. اي فوالا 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 ريلي رقيقه صاحبي. انا كنت خدام قبل بواحد الجيمنج لابتوب تندير به الايديتينغ وكان كبير غلط. مع هاد الماك بوك برو جديد غادي ان شاء الله تعالى يولي داكشي خفيف وهادي شي حاجه اللي مهمه تردوا لها البال ملي تبغيو تاخذوا اللابتوب ديالكم، خصوصا الا كنتو تديبلاصاو. الا كانت الخدمه ديالكم مثلا تتطلب ديبلاسمون، شي حاجه مهمه انكم تفكروا في الويت ديال اللابتوب اللي غتشريو، باسكو غادي يعذبكم. واحد الوقيته توليو تفرطوا فيه، ما تبغيش تهزو كاع، واخا غادي الخدمه ما تبغيش تهزو. شي واحد الديزاين ويلي واو. هادشي البصمه تدير البصمه تتبان واحد الثانيه تتغبر تتمشي ديك سميتو ديال البصمات. ها واو ما عرفتش واش تشوفوها ولا لا. انت تتغبر البصمه بالزربه اخي. بحاجه كاينه في هاد اللابتوبات هي ما كاينش نو يو اس بيز عاديين، زعما يو اس بي اي ما كاينينش. عندك غير اليو اس بي سي، جوج يو اس بي سي من هنا وجوج يو اس بي سي من هنا صافي. اليو اس بي سي تقدر تستعمل في نقل الداتا
عادي بحال اليو اس بي اي، بحال اليو اس بي العادي تقدر تنقل به الداتا، تقدر تشارجي به. دونك تقدر دابا تشارجي البيسي زعما الماك بوك، تشارجيه من هنا، تشارجيه من هنا، من اي بلاصه مناسباك على حسب البلاصه فين انت خدام. تيخرج ليماج بحال اتش دي ام اي، تيخرج ليماج، تيخرج الصوت وسريع. هذا هو لافونتاج اللي في اليو اس بي سي، انه سريع. نحلوه بسم الله. اوي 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 اوي. ما الحل ما شعل. عجيب، انا ما عنديش مع المارك، راه ما تنعرفش ليه وما تنعرفش السيستم ديالو، مي هذا مع الحله ما شعل. هانتوما تشوفوا معايا شعل. ما عرفتش غادي نسدو ياك، نحطو هنا. شوفوا لي زاكسيسوار اللي جاو معاه. we have here cable type C، cable type C ها هو. نتمنى يكون طويل. in كاليفورنيا. هذا مانوال خصك تقراه. وليت تنحب هاد الشركه صراحه، كنت تنكرهها بزاف باسكو تتعقد الامور وماشي سهله بحال الويندوز وماشي سهله بحال الاندرويد في التليفونات، معقده. ولكن تحول الكره الى حب. هذا الراس، هذا التشارجر تيركب فيه. هذا شباب كما قلت لكم شركه ابل في هذا اللابتوب هذا حطات كل ما ينفع في التقنيه في هذا الوقت هذه. حنا في 2019، فما عرفتش واش مازال شي حاجه اخرى ولا مازالش، ما تنظنش كاين شي حاجه اخرى. دونك اشنو تيجينا؟ الله كريم. هذا هادشي، ونجيبو اللابتوب. هنا عطاني انني نختار لغه، بطبيعه الحال نديرو الانجليش. الديزاين ديالو عجيب جدا، هاد الحاسوب هذا عجيب، واحد الملمس فيه وكله الومنيوم كما. المهم الناس عارفين الناس اللي ديجا دوزو الماك عارفين هذا الاحساس هذا، الشعور هذا تحس به بريميوم. ما عرفتش كيف نشرح لكم. لوكس هو لوكس بدل الماتيريال ديالو لوكس. سو جايز كما قلت لكم ديزاين واعر بزاف بارابور البيسي القديم اللي كان عندي. نشوف ديل انسبيرن ها هو. ما هضرش، ها هو خدم معايا مزيان. حان الوقت للتغيير. غادي نشعلو دابا البيسي. تنتمنى بعدا يكون عجبكم البيسي والماك، ماشي البيسي الماك. الاخرين تيقولوا لهم البيسي، الماك. عجبكم الماك واللي عنده شي سؤال على هذا الماك يخلي لي في كومونتير. غادي نحط لكم لين ديال الشرا ديالو من لي سيت. نخلي لكم لين ديالو في امازون ولين ديالو في شي سيت اخر في اوروبا. في المغرب ما تيتباعش لحد الان، ما شفتش شي واحد تيبيعو كاع. زعما لي سيت اللي تيديروا الاي كوميرس في المغرب ما بانش لي شي سيت دايرو. انا خديته من برا ودخلته. الثمن ديالو غالي. ما عرفتش واش القدره الشرائيه ديال الناس في المغرب زعما قادره تشري هذا النوع ديال الحواسيب زعما ايزي، زعما هي مرتاحه تشري هذه الحواسيب. الناس د الخدمه، الناس اللي تيخدموا به راه ما عندهمش مشكله انهم يشريوه. فتنهضر زعما على الناس لي بارتيكولي، الناس العاديين، واش عندهم هذه القدره ديال انهم يشريو حاسوب بحال هذا؟ ما عرفتش. ما تنظنش ان الناس قادره تشريه من غير الناس اللي تيخدموا به، تيديروا ديزاين، تيديروا بروغراماسيون، تيديروا اديتينغ ولا 3D
ديزاين. المهم الاعمال اللي هي تحتاج جرافيزم، تحتاج قوه في اللابتوب، هذوك الناس ايزي انهم يشريو هذا الشيء، باسكو اوتوماتيكمون تيرجعوا الفلوس من هذاك الشيء. بطبيعه الحال تيخدم ماشين قويه، تيخدم سرع وتيخدم افضل وبراحه اكثر. دونك وخصوصا هاد الاعمال هادو ديال الديزاين ديال الفن، الا ما كانش الانسان مرتاح في خدمته وشي بيسي تيعصب وتتكليكي وتسنى واحد 5 ثواني عادي دار داكشي اللي كليكيتي، ما غاديش يعجبك الحال، وما غاديش تكون تخدم مزيان في خدمتك، يا في البروغراماسيون يا في الكودينغ يا في الايديتينغ يا في الفي اف اكس وات ايفر. داكشي اللي تديرو ديما انفيستيو في الماتيريال ديالكم باش تخدموا باش يريحكم. ملي ترتاح تتولي كرياتيف وبروداكتيف وكل شيء تيولي عندك غادي بجد وغادي بواحد الطريقه مزيانه. انا غادي نكمل السيت اب ديالو، غادي نقول لكم باي باي الى حلقه جايه ان شاء الله تعالى. السلام عليكم. عمر ابنوي.